السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد من قناة مستر جيمز عراقي. طبعا احنا بالقناة ثلاثة، اني وعلي وحسان. طبعا هاي الحلقة الثانية من شو اسمه من سلسلة ماينكرافت، واحنا راح نجيب لكم كيف تسوي فزاعة. طبعا هسه في ماينكرافت الجوال هسه راح تحتاجون هاي، راح تسويهم تقريبا مثل الصليب. العفو خطيت. هنا تحطه، وبعدين تحط هاي فوقها، وبعدين راح تجيب النسيج وراح تسوي مربع داير مدايره علمود شو اسمه علمود هذا تصير مثل الشفقة. هيك بس نكملها. طبعا هسه كملتها. طبعا انت من تريد تحط الباب بانه يعني جسم هو مثلا لازم تقعد، يعني هو ترص مرتين على هذا الزر بالنص، هيجي تقوم تسده. نوب نسويها هنا بهاي الطريقة، هنا صارت. وهسه هاي سوينا لكم فزاعة. طبعا هي طريقة كلش سهلة. ها هي وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله يعجبكم وتنطونا لايك واشتراك، ومع السلامة. Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sight.